بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك، فالله خير الرازقين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. اللهم بارك لنا في أرزاقنا وفي أهلنا وفي أولادنا وفي أعمالنا. اللهم إنا نسألك رزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل داء وفرجا من كل هم وغم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا فتاح يا رزاق يا ذا القوة المتين، افتح لنا أبواب الرزق والرحمة والبركة. وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقنا من فضلك العظيم، واجعل في بيوتنا النور والبركة والرحمة. رب هب لي من لدنك رزقا طيبا مباركا فيه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحسن إذا شئت سهلا. رب زدني علما ورزقا واسعا. رب زدني علما. رب زدني علما وفتى. رب زدني علما ورزقا فهما ونورا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم اجعلنا من المتوكلين عليك الموقنين بفضلك الراضين بقضائك الشاكرين لنعمك. ربنا أنزل علينا بركات من السماء وأخرج لنا من الأرض خيراتها. اللهم ارزقنا عملا صالحا ورزقا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فرب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والحاجة
اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا رزقا لا ينقطع وعافية لا تزول وسعادة لا تنتهي. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. اللهم اجعل فجرنا فجر خير ورحمة ورزق وبركة ونور. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والحاجة والذل والمسكنة ونسألك الغنى والعفاف والقناعة. اللهم ارزقنا من واسع فضلك واكفنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وافتح لنا أبواب رحمتك وخزائن رزقك واجعلنا من عبادك الصالحين المفلحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك فالله خير الرازقين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. اللهم بارك لنا في أرزاقنا وفي أهلنا وفي أولادنا وفي أعمالنا. اللهم إنا نسألك رزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل داء وفرجا من كل هم وغم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا فتاح يا رزاق يا ذا القوة المتين افتح لنا أبواب الرزق والرحمة والبركة. وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقنا من فضلك العظيم واجعل في بيوتنا النور والبركة والرحمة. رب هب لي من لدنك رزقا طيبا مباركا فيه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحسن إذا شئت سهلا. رب زدني علما ورزقا واسعا. رب زدني علما. رب زدني علما رب زدني علما
ورزقا فهما ونورا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم اجعلنا من المتوكلين عليك الموقنين بفضلك الراضين بقضائك الشاكرين لنعمك. ربنا أنزل علينا بركات من السماء وأخرج لنا من الأرض خيراتها. اللهم ارزقنا عملا صالحا ورزقا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. وفي السماء رزقكم وما توعدون، فرب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والحاجة. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا رزقا لا ينقطع وعافية لا تزول وسعادة لا تنتهي. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. اللهم اجعل فجرنا فجر خير ورحمة ورزق وبركة ونور. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والحاجة والذل والمسكنة ونسألك الغنى والعفاف والقناعة. اللهم ارزقنا من واسع فضلك واكفنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وافتح لنا أبواب رحمتك وخزائن رزقك واجعلنا من عبادك الصالحين المفلحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك، فالله خير الرازقين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. اللهم بارك لنا في أرزاقنا وفي أهلنا وفي أولادنا وفي أعمالنا. اللهم إنا نسألك رزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل داء.
وفرجا من كل هم وغم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا فتاح يا رزاق يا ذا القوة المتين، افتح لنا أبواب الرزق والرحمة والبركة. وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقنا من فضلك العظيم، واجعل في بيوتنا النور والبركة والرحمة. رب هب لي من لدنك رزقا طيبا مباركا فيه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحسن إذا شئت سهلا. رب زدني علما ورزقا واسعا. رب زدني علما. رب زدني علما وفتحا. رب زدني علما ورزقا فهما ونورا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم اجعلنا من المتوكلين عليك الموقنين بفضلك الراضين بقضائك الشاكرين لنعمك. ربنا أنزل علينا بركات من السماء وأخرج لنا من الأرض خيراتها. اللهم ارزقنا عملا صالحا ورزقا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. وفي السماء رزقكم وما توعدون، فرب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والحاجة. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا رزقا لا ينقطع وعافية لا تزول وسعادة لا تنتهي. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. اللهم اجعل فجرنا فجر خير ورحمة ورزق وبركة ونور. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والحاجة والذل والمسكنة ونسألك الغنى والعفاف والقناعة. اللهم ارزقنا من واسع فضلك واكفنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر
ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وافتح لنا أبواب رحمتك وخزائن رزقك، واجعلنا من عبادك الصالحين المفلحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك، فالله خير الرازقين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. اللهم بارك لنا في أرزاقنا وفي أهلنا وفي أولادنا وفي أعمالنا. اللهم إنا نسألك رزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل داء وفرجا من كل هم وغم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا فتاح يا رزاق يا ذا القوة المتين، افتح لنا أبواب الرزق والرحمة والبركة. وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقنا من فضلك العظيم، واجعل في بيوتنا النور والبركة والرحمة. رب هب لي من لدنك رزقا طيبا مباركا فيه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحسن إذا شئت سهلا. رب زدني علما ورزقا واسعا. رب زدني علما. رب زدني علما. رب زدني علما ورزقا فهما ونورا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم اجعلنا من المتوكلين عليك الموقنين بفضلك الراضين بقضائك الشاكرين لنعمك. ربنا أنزل علينا بركات من السماء وأخرج لنا من الأرض خيراتها. اللهم ارزقنا عملا صالحا ورزقا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. وفي السماء رزقكم وما توعدون، فرب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا، اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والحاجة. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا رزقا لا ينقطع وعافية لا تزول وسعادة لا تنتهي. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. اللهم اجعل فجرنا فجر خير ورحمة ورزق وبركة ونور. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والحاجة والذل والمسكنة، ونسألك الغنى والعفاف والقناعة. اللهم ارزقنا من واسع فضلك، واكفنا بحلالك عن حرامك، وبطاعتك عن معصيتك، وبفضلك عمن سواك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد، وافتح لنا أبواب رحمتك وخزائن رزقك، واجعلنا من عبادك الصالحين المفلحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك، وأغنني بفضلك عمن سواك، فالله خير الرازقين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. اللهم بارك لنا في أرزاقنا وفي أهلنا وفي أولادنا وفي أعمالنا. اللهم إنا نسألك رزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل داء وفرجا من كل هم وغم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا فتاح يا رزاق يا ذا القوة المتين، افتح لنا أبواب الرزق والرحمة والبركة. وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وآل محمد، وارزقنا من فضلك العظيم، واجعل في بيوتنا
النور والبركة والرحمة. رب هب لي من لدنك رزقا طيبا مباركا فيه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. رب زدني علما ورزقا واسعا. رب زدني علما. رب زدني علما وفتحا. رب زدني علما ورزقا فهما ونورا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم اجعلنا من المتوكلين عليك الموقنين بفضلك الراضين بقضائك الشاكرين لنعمك. ربنا أنزل علينا بركات من السماء وأخرج لنا من الأرض خيراتها. اللهم ارزقنا عملا صالحا ورزقا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود. أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فرب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والحاجة. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا رزقا لا ينقطع وعافية لا تزول وسعادة لا تنتهي. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. اللهم اجعل فجرنا فجر خير ورحمة ورزق وبركة ونور. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والحاجة والذل والمسكنة ونسألك الغنى والعفاف والقناعة. اللهم ارزقنا من واسع فضلك واكفنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وافتح لنا أبواب رحمتك وخزائن رزقك واجعلنا من عبادك الصالحين المفلحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. حسبنا الله ونعم الوكيل.
اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك، فالله خير الرازقين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. اللهم بارك لنا في أرزاقنا وفي أهلنا وفي أولادنا وفي أعمالنا. اللهم إنا نسألك رزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل داء وفرجا من كل هم وغم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا فتاح يا رزاق يا ذا القوة المتين، افتح لنا أبواب الرزق والرحمة والبركة. وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقنا من فضلك العظيم، واجعل في بيوتنا النور والبركة والرحمة. رب هب لي من لدنك رزقا طيبا مباركا فيه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحسن إذا شئت سهلا. رب زدني علما ورزقا واسعا. رب زدني علما. رب زدني علما. رب زدني علما ورزقا فهما ونورا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم اجعلنا من المتوكلين عليك الموقنين بفضلك الراضين بقضائك الشاكرين لنعمك. ربنا أنزل علينا بركات من السماء وأخرج لنا من الأرض خيراتها. اللهم ارزقنا عملا صالحا ورزقا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. وفي السماء رزقكم وما توعدون، فرب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والحاجة. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا رزقا لا ينقطع وعافية لا تزول وسعادة لا تنتهي. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. اللهم اجعل فجرنا فجر خير ورحمة ورزق وبركة ونور. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والحاجة والذل والمسكنة ونسألك الغنى والعفاف والقناعة. اللهم ارزقنا من واسع فضلك
واكفنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عن من سواك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وافتح لنا أبواب رحمتك وخزائن رزقك، واجعلنا من عبادك الصالحين المفلحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير، ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك، فالله خير الرازقين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. اللهم بارك لنا في أرزاقنا وفي أهلنا وفي أولادنا وفي أعمالنا. اللهم إنا نسألك رزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل داء وفرجا من كل هم وغم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا فتاح يا رزاق يا ذا القوة المتين، افتح لنا أبواب الرزق والرحمة والبركة. وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين. أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقنا من فضلك العظيم، واجعل في بيوتنا النور والبركة والرحمة. رب هب لي من لدنك رزقا طيبا مباركا فيه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحسن إذا شئت سهلا. رب زدني علما ورزقا واسعا. رب زدني علما، رب زدني علما وفتى. رب زدني علما ورزقا فهما ونورا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث، أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم اجعلنا من المتوكلين عليك الموقنين بفضلك الراضين بقضائك الشاكرين لنعمك. ربنا أنزل علينا بركات من السماء وأخرج لنا من الأرض خيراتها. اللهم ارزقنا عملا صالحا ورزقا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا.
لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. وفي السماء رزقكم وما توعدون، فرب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. اللهم افتح علينا فتوح العارفين، اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا، اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والحاجة. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا رزقا لا ينقطع وعافية لا تزول وسعادة لا تنتهي. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. اللهم اجعل فجرنا فجر خير ورحمة ورزق وبركة ونور. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والحاجة والذل والمسكنة ونسألك الغنى والعفاف والقناعة. اللهم ارزقنا من واسع فضلك واكفنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وافتح لنا أبواب رحمتك وخزائن رزقك واجعلنا من عبادك الصالحين المفلحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وآله الطاهرين. اللهم ارزقنا رزقا حلالا طيبا واسعا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. رب إني لما أنزلت إلي من خير فقير. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. حسبنا الله ونعم الوكيل. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك، فالله خير الرازقين. إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين، يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر. اللهم بارك لنا في أرزاقنا وفي أهلنا وفي أولادنا وفي أعمالنا. اللهم إنا نسألك رزقا واسعا حلالا طيبا وشفاء من كل داء وفرجا من كل هم وغم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا فتاح يا رزاق يا ذا القوة المتين، افتح لنا أبواب الرزق والرحمة والبركة. وقلت استغفروا ربكم إنه كان غفارا، يرسل السماء عليكم مدرارا ويمددكم بأموال وبنين
أستغفر الله ربي من كل ذنب وأتوب إليه. أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على محمد وآل محمد وارزقنا من فضلك العظيم، واجعل في بيوتنا النور والبركة والرحمة. رب هب لي من لدنك رزقا طيبا مباركا فيه. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحسن إذا شئت سهلا. رب زدني علما ورزقا واسعا. رب زدني علما. رب زدني علما وفتحا. رب زدني علما ورزقا فهما ونورا. يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث. أصلح لي شاني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين. اللهم اجعلنا من المتوكلين عليك الموقنين بفضلك الراضين بقضائك الشاكرين لنعمك. ربنا أنزل علينا بركات من السماء وأخرج لنا من الأرض خيراتها. اللهم ارزقنا عملا صالحا ورزقا دائما وقلبا خاشعا ولسانا ذاكرا. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم. اللهم يا غني يا حميد يا مبدئ يا معيد يا رحيم يا ودود، أغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك. وفي السماء رزقكم وما توعدون. فرب السماء والأرض إنه لحق مثل ما أنكم تنطقون. اللهم افتح علينا فتوح العارفين. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والحاجة. اللهم افتح علينا فتوح العارفين وارزقنا رزقا لا ينقطع وعافية لا تزول وسعادة لا تنتهي. رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. اللهم اجعل فجرنا فجر خير ورحمة ورزق وبركة ونور. اللهم إنا نعوذ بك من الفقر والحاجة والذل والمسكنة ونسألك الغنى والعفاف والقناعة. اللهم ارزقنا من واسع فضلك واكفنا بحلالك عن حرامك وبطاعتك عن معصيتك وبفضلك عمن سواك. سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم صل على محمد وآل محمد وافتح لنا أبواب رحمتك وخزائن رزقك واجعلنا من عبادك الصالحين المفلحين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. آمين يا رب العالمين.